كل الحضور بمناسبة الزفاف الغالي عبد الرحمن السبعاوي، ونقول له ألف ألف مبروك. حضرة الفرق المدرع في قيادة المايسترو أحمد البغزاوي، أكيد العيون معزبنا الغالي سمير، حيا الله سمير وخطار سمير، أكيد العيون الزاب وأهل الزاب، كل الحضور بدون استثناء، حيا الله أهل النميس، ونقول لكم كل عام وأنتم بألف ألف خير. حيا الله عمي سمير، أكيد العيون السبيل، حيا الله المهندس عبد الله سمير، العيون كل الحضور. يلا لا يا وليا يا نار الفراق شور الذابي، الفراق شور الذوبي، الوب من وراها مر الذوبي. لا يا ولي محمد يا ولي محمد هالشال وبليل يا ويل ويلي. يلا الدباس الله حيهم، يلا يلا الحنين. سمير هالشال وبليل ورا الثوبيه، خزاين بتشبذ بالحشيه، جنهم يقولوا نزلت عدنا غاره بالعيون وترميني يا نواره. يلا ابوي يلا جنهم يقولوا نزلت عدنا غاره بالعيون وترميني يا نواره. يلا ابوي يلا الدباس وين هاي هاي، والبس دلوني عالبيت وين الحاره اللي جيها خطابه وحق القران. يلا ابوي يلا يلا زاد يلا، تونا عرفت وشلون البركان يثور، اذا يشوف شنواره حقه معذور. يلا عرفت وشلون البركان يثور، من يشوف شنواره حقه معذور. فلشبت ناره وبقلبه جنهات النور، انت شيخة حبايب على هالنسوان. يلا راس يلا ابوي يلا الشفايف للفرجة لا لا للضوق، الشفايف للفرجة لا مو للضوق، يا نوارة والبوسة لا فوق وفوق. يلا ابوي يلا هذا السمير الغالي قلبه محروق، عاشق هذا غالي وشيخة نسوان. يلا ابوي يلا الحنيات يعني الشيخ حاتم، يعني الغيمة تجينا ماكو الشيخ حاتم الله حيه. يلا ابوي يلا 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 جنهم يقولوا نزلت عدنا غاره بالعيون وترميني يا نواره. يلا سابه حساب يلا بس دلوني عالبيت وين الحاره اللي جيها خطابه وحق القران. يلا لطيف يلا انا يمشي واسمع صوت الهلاهل، امشي بحرقه مثل ما يمشي الجاهل. يلا ابوي يلا ما يصير الحنيد وانا استاهل، سلمت حالي عالم بيد النسوان. يلا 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 يلا
بجذب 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 شهوتوني اشوف الغالي بعيوني. يلا ابوي يلا البيضة ما اريد البيضة السمرة يا نور عيوني. على هذه شيل ايدك اسمع حدش يقول اسمع حدش يقول. العرسان الف مبروك سمير السبعاوي السبعاويين من الحلقاء وسيرنا الدنيا ولا انقطع. تحية الله السبعاويين السبعاويين. يلا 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 شوفوا هذا العريس والله قاشغ. شوف العريس الغالي شلون لابس لابس اليوم يا عالم احلى الملابس يا ولي. شوف العريس الغالي شلون موجب طول واقف والربع وصار معذب. يلا ابو يلا السبعاوية السبعاوية من سمير عيون السبعاوية وطلب خاص بيدك ابو جنة لونك وطن صار. يلا حيل حيل حلو حلو على هذه. بعض الناس التعبانة تمشي تسولف ورانا ابو يلا ما قلت لك يا ابو جنة ترى الدنيا خلصانة. هذه احلى تحية الف مبروك تستاهل. حي الله عبود السبعاوي السبعاوي اشباط السبعاويين اشباط اشباط احلى عيون اشباط من راقي من راقي العيون محمد الناظم محمد الناظم النار النار الرعد الدرويش رب الدرويش الدرويش محمد العيدان عبد السلام السبعاوي اشباط رب اشباط اشباط رب اشباط من راقي للعريس يعني عيون صادق يعني السادة الصابر يعني مهند الغالي يتوب. قالك وطن يا الاسمر ابن بيكه واستعمر. يلا فوق يا ابوي وماني حبيت الغالي صدقني اكثر واكثر. اهل عيون سمير السبعاوي اخويا الزود السبيل الله حيهم. حي الله السبيل الغيبة الثقيلة. حي الله السبيل حيو حي الله السبيل حي الله عبد الرحمن حي كل الحضور. احلى تحية العبود العراقي. قالك وطن يا الاسمر ابن بيكه واستعمر وماني حبيت الغالي صدقني اكثر واكثر. يلا راس يلا قالك وطن ما يكفي احبك ما اقدر اخفي وانا الهيبه كبيره قاموس نقطه ضعفي. يلا ابو يلا يلا سمير يلا يلا صاحبه هزام يلا سيفو يلا بول يلا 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 بطه يا ولو بطه راسي راسي ملك خطه يا راسي دق دق هلا ابوك يا ولي راسي جيش وشرطه هلا بيهم محمد تقتل والبيجون سوت قلبي سبع سوس. يلا شمنا ويلا شفا عسل مدري موز مدري حليب بقشطه. يلا ابوي يلا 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 بطه يا ولي وبطه راسي راسي ملك خطه. يلا سمير يلا رجلك فوق هلا ابوك السبعاوي راسك جيش وشرطه. يلا ابوي يلا ايهو يا راسي هلا بامك ادعس يا الجنه هي هلا هلا بعدمان
حالك لو تفكرين جلك عادة وعنستي الا الضالين. يلا ابوي يلا يلا يوم جيناك والله كنت تقولين انا على جبال انتو بالوديان. حي على وقراحة يلا على هذه احلى سمير العيون السبيل احلى السبيل بس السبيل نسمع طلب خاص العيون العريس الثوب الابيض هز صار. يلا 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 حد مش بجعالي انا ويريد الخير الا الشغله والعجال ومنها تصير. يلا ابوي يلا هذا سمير الليله وضعه خطير وافق هذا غالي تودود النسوان. يلا سمير يلا ابن ميصة وسميري واسمه البخيت يمكن اني بالحاجي ما في عديت. البخيت يا وليد يلا بالشغل يا عالم راجع عالبيت ما له علاقة يولو بشغل النسوان. مسكين سمير احنا سمير السبعاوي العيون السبيل احمد السبيل والابن السبيل متميز بالمراجل لا حد يزعل يا عالم هذا الحاصل. ايه احلى الشيخ عيسى السبيل. هيا الله كل الحضور عبد الله الحمود كل الحضور ابن سبيل متميز بالمراجل لا حد يزعل يا عالم هذا الحاصل. يلا ابوي يلا تريدوا اسد مغوار تريدوا عاقل ابن السبيل وربعه كلهم شجعان. الشيخ صلاح الشيخ فلاح كل الحضور الشيخ حدوم احلى عيون الشيخ الملك كل الحضور الملك بغيابه. يلا ايه يلا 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 انا اللي بعتهم انا اللي بعتهم انا ذهب باع وانا اللي بعتهم طز بعشرتهم طز بعشرتهم الماهم وقد جمالي طز بعشرتهم. يا ابو جنة لن على ابوها ويا العشرة المصانعها لن على ابوها ما هم باعوها ما هم باعوها انا اللي بايعها يا ابو جنة ما هم باعوها يا راسي يلا ابوي يلا يلا السبيل الضحية السبيل الزاد يلا الزاد عدمشة عدمشة يلا يلا المحدد بابي محدد بابي ستين وعلي بعوزة محدد بابي خانون اصحابي خانون اصحابي ما هم ضرب يا صالح خانون اصحابي حمد ما جيتش عمده يم خزامه ويم مرده يم خزامه ويم مرده بالصحاري هايم الغالي لا تحاجونه الغالي لا تحاجونه قص بعشرتهم قص بعشرتهم الماهم وقد جمالي قص بعشرتهم. يا سمير يا ابوي احلى تحيه احلى 100 احلى 100 دولار محروقه العيون الزاب واهل الزاب يعني الخطار عبد الرحمن السبيل الحضور كل الحضور بدون استثناء. علاء وقراحه علاء وقراحه الخطار السبعاويه صغيره غالي السمير السبعاويه يعني صغيره غالي السمير يعني احلى ورقه محروقه العيون السبعاويين احلى عيون صغيره صغيره. الله يعينك يا سمير. يلا مجنة هي حي ابو صالح يلا ابوي يلا
تحية نشوف بجمع نشوف على هذه احلى من شاب صغير الشيخة يعني مسعد ومسعد احلى عيون نصرية يعني منجوة يعني الشيخة بس غاليتي بنت عاير يعني الخواط سميرة السبعاوي عبود وكل الحضور يلا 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 اوصيك بالعشقة سوق البلد خاف تضيع اوصيك بالعشقة سوق البلد خاف تضيع الصقراوي الغالي والشمس تطلع وتغيب احلى عيون الصقر نشوف العيون الشملاوي الشملاوي للشمل الشمل وبس الشمل وبس احلى عيون شميط عيون الشمل خالي ماجد الملك ابو الميسرة هو غايب ابو الميسرة خالي ماجد حي الله الصقر حتوم وماجد صلاح وفلاح الشملاوين صلاح وفلاح حي الله الشمل حي الله الشمل الشمل وكل الحضور حي الله الصقر الا اخذش خطيفه اذا هلج ما ينطونج الا اخذش خطيفه اذا هلج ما ينطونج اتركها والخطيبه لو انهم يذبحونج اتركها والخطيبه لو انهم يذبحوني اوصيك بالعشقه سوق البلد خاف تضيع الطويله خداعه واحضر عشق المرابيع يلا ابو يلا هيا عليوش هيا عليوش حتى تعال يلا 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 مازال القلب ينبض بالوطنية يمشي مازال القلب ينبض بالوطنية يمشي والله ما عوف الراوس الشمس تطلع وتغيب على هذه احلى عيون الشبحات احلى عبود القاسم الغاليتو السبعاوية الف مبروك الغالي عبود نسيب العيادة نسيب العيادة وطلب خاص الله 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 ليش تشوفين بحبي تحسبين قلبي خونش يلا يلا اسمع وصلنا هذا سمير ويموت بلون عيونك على هذه اسمع شو يقول حدي يقول السمير امك ثم امك ما خلفت بس انت وما جابت السمير انه تحول لعبت خلفك ما خلفت مثل سمير السبعاوي والنعم السبعاويين من الحلقة وهاي مردودة من الشمل العيون الحسين الرضوان شميط واهل شيط ابو اليمامة ماجد الملك حي الله كل الحضور حي الله ابو اليمامة حي الله ماجد الملك كل الحضور زاد الياسين الله مريم الحضور شلع قلع الله وقراحة العيون غاليتو يلا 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 يا علا وبن قراحة نحفلها وقعد راحة هي ولي اسمع شو يقول لك سمير الشيخ هاشم ماخذ هذه غاليته ام مخدودة التفاحة الشيخ حاتم هذا الحميد امارتك ازاد الفتم الحضور طلب خاص اسمع حتى شو يقول شك وغيره هم وحيره صار يلا ابو يلا يا فايزين يلا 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 شك وغيره هم وحيره والمشاكل ما تخلص انا بحبك صرت اسيره طير ومسجون بقفاص شك وغيره هم وحيره والمشاكل ما تخلص وانا بحبك صرت اسيره طير ومسجون بقفاص يلا ابو يلا حتوم بس حتوم اي عليوش يا جارحني وهمومي ما تخلص يا ضحية ولي الغالي طير ومسجون بقفاص يلا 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 يلا
يعني شباب الهيقي، شهاب الهيقي، راس الهيقي، ام صدام، الشيخ ام صدام، احلى ابو احمد البغزاوي، ابو عمر البغزاوي، يعني ابو حيه، يعني ولد الهيقي، يعني السبيل، من الهيقي للسبيل، يعني ولد الزاب، يعني الزاب والزاب، يعني الهيقي، عمارة بني هيقي، يعني الهيقي، يعني شاب الهيقي، يعني ابو حيه، يعني ابو حيه، الشيخ ام صدام، الشيخ ام صدام، الشيخ ام صدام، يعني بنت الهيقي، طلب خاص. اسمع شو يقول لك ابن الهيقي، يقول لك انا بعتهم. يلا شباب انطوا المجال، انطوا المجال، يلا المعازيم المعازيم. يلا المعازيم انطوا المجال، رجعوا لي لورا، رجعوا لي لورا، رجعوا لي لورا. عاشر غيري قد عارف غيري، جربتك تعاشر غيري قد عارف غيري، قل ترجع يا طيري ترجع يا طيري، ليش تعلق خيطك بيدي ترجع يا طيري. يا ضحية يلا فايز يلا. احلى عيون ازاد، ازاد الفتم، حاتم الحنين، وطلب خاص. شلون انام الليل؟ يلا ادعى سول. هلا بيهم يلا ساب يلا. حي ابو استبرق، حي الله ميد الياسين، حي الله ابو صالح، حيو حي ابو احمد. يلا ابو يلا. فايز عافية عافية، شيل شيل. حيو يلا ابو يلا. هي والهي يا محمد وجانا العيد، عيد منك عيدية. يا محمد وجانا العيد، عيد منك عيدية. يا ابوي والله تنفعني هالصور، عيد منك خرجية. يلا ابوي يلا. والحي الله من جانا هذولا والولد الزاب. يا ولي مين يشوف الصالح تصيب قلب وعطاب. يلا ابو يلا يلا سمير. يلا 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 يا مرفعات الحواجب، والوحدة عشرة صاحب. والله فايز يلا. نشتغل واليا سمير، يا مهنا صرفنا الراتب. يلا ابو يلا حمود العدلان، هلا بامك. يلا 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 انا الشجرة الكبيرة اتعلق بغصاني. عيونك والسبعاوي تعزف احلى الاغاني. يلا الراس يلا. وانا الشجرة الكبيرة والمكان تلقى جذوري. اعزف لها يا محمد يا الغالب نال جبوري. يلا ابو يلا. يلا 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 يا اهل الهوى والتمول الحب حكام، قانون وعلى العاشق سهر ما ينام. حلو حلو. واللي يخونك يا صالح ينحكم اعدام، حتى يبطل الخيانة ودلع النسوان. يلا سمير يلا. يلا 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 ارفع طرف العباية وبين ساقه، شل قلبي يا فايز والله وباقه.
غزاته لم سياقه لها الخشب العذبني وما حد دريان. على هذه وليد العباس وليد العبود الغالي تو بس غالي تو. يلا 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 حيش بيك وحايش بيك حنش تلعب هيك وهيك. يلا ابوي يلا طلب خاص. يلا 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 حيش بيك وحايش بيك حنش تلعب هيك وهيك. يلا راس يلا. ترى العالم ما ترحم ثقل الله يخليهش. يلا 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 شق الثوب وشق الثوب ما ظل صبر عند ذنوب. حي العاير حي ابو دهان. يلا حي يلا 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 شق الثوب شق الثوب ما ظل صبر عند ذنوب. حي ابو دهان حيوه. يلا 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 شق الثوب وشق الثوب ما ظل صبر عند ذنوب. يوم عشق السبعاوي يولي هم القلوب. يلا ابوي يلا. الهادي اسمع شو يقول لك ابو دهان. شيبان عندنا الحبايب. يلا شيبان خارج العرس يلا. هاي الهادي صالح يقول احلى عيون العيون السبعاويين دولة ما نراهم شعار. حي الله السبعاويين العيون سمير طلب خاص صار. احلى تحية طلب خاص وليد العبود الغاليتو. يلا يا خلق اسمع كل الناس ويصيروا لك حراس. خلق اسمع كل الناس ويصيروا لك حراس. جايك يعني جايك جايك يا اغلى الناس. لو تدرين غيابك سوى بحال احبابك. لو تدرين غيابك سوى بحال احبابك. انا وكل الحفلات ودول عبر جنابك. انا وهذا سمير ودول عبر جنابك. بالسمير الخال ابو دهان احلى ابو التايجر العيون قيدر وكل الحضور. حي الله سمير الصغيرة السبعاوية الصغيرة. يلا مجند عسد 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 عسد. يقول الثوب الاحمر هزه. يلا ابوي يلا. احلى تحية عبود الغازي عمور العيسى الغالي ضياء الحمد وطلب خاص. يلا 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 وخلق اسمع كل الناس ويصيروا لك حراس. خلق اسمع كل الناس ويصيروا لك حراس. جايك يعني جايك جايك يا اغلى الناس. لو تدرين غيابك سوى بحال احبابك. لو تدرين غيابك سوى بحال احبابك. انا وهذا الملك دول حضر جنابك. اني وابو دهان دول حضر جنابك. يا ابوي يلا يلا الملك يلا. حي ابو دهان والنعم. يلا الملك يلا. حي امي هي ولي. من الموصل للبردية قلبي عاشق سبعاوية. يلا ابوي يلا. يلا سمير يلا. من الموصل للبردية قلبي عاشق جبورية. هي ولي. اسمع الهادي فاتحني دوم مصدق والما تدري ايش قد ودك. الهادي اسمع الرؤوس وفرش الدبشة. بس الملك بس الملك الشمل وقطع السايدين من الصقر للشمل. حي الله الصقر
حي الله صقر الذابح ليكم مصدق يا ما تدري ايش قده ودك يلا ابو يلا الله مريم الناعمين الله مريم المريم وما خلفت المريم خلفت ما تلفت المريم وطلب خاص للمرجوحة صار هي الجنة هي عود عود ظهر تمشي تنتن وجات المطر لا تنتن يلا ابو يلا ظهر تمشي تنتن وجات المطر لا تنتن السالم حي السالم مع السلامة ومن العمى وما تنتن وبيت شهادة طرفاني السالم نشوف العيون احلى السالم بس عمر السالم نشوف يا ابو جنة بعد المستمعين والمستمعات العيون النميصة واهل النميصة الزاب واهل الزاب مردودة من الزاب العيون كلها اهل النميصة العيون بس السالم العيون محمد السالم بس السالم السالم اهل العيون طلب خاص بس الحادي وفق الحادي الغالي علي الشيخ حادي الشيخ محمد الحمان احمد الحمان مردودة اسرع من البارودة بس عمر السالم حي الله قيدار وحده وكل الحضور يلا بجنة يلا اسمع الهادي وجنة على الهادي حي الله ما يد الياسين كل الحضور اسمع الخطيبته تصريح خطير يلا لا تجينا بأوباما ما هو مرقص والدوري السبعاوي سكر ذاك المرقص يلا بجنة يلا لا تجينا بأوباما ما هو مرقص والدوري يا الراوس سكر ذاك المرقص واسمع زين وتاكل لك وانزاح الميل وقلك
الشيخ ميوش، الشيخ ميوش، احلى عيون سمير السبعاوي، العيون الشيخ ميوش، الشيخ ميوش، وطلب خاص على مريم، جميع امة محمد صار. يلا حيوه ها جميع امة محمد على الكعبة طوف، وانا داير حول اهل الجايج ملهوف. يلا ملك يلا ابوي يلا ضربهم قلبي يسيب وكلا شكوك، انا الليلة شبعهم طق الرمان. المريم عسى مريم يلا قالت اني ما اخونك ولا بيعك، ولا عاشر ورا ظهر قريب يعك. شدابه يلا ابوي يلا وانت تؤمر علاوي وانا اطيعك، وش ما تؤمر يا المريم والله يا اخوان. اذا كلها حبت شبو مشكلتي، الله يرحم يوم كنتي صاحبتي. سمير بدون استثناء الصغير قبل الكبير حتى نايم على السرير بعد. حي الله السبعاويين، عبود الكل الجريان، عبود الغالي تو يعني بس عبود. سمير العيون كل غالياته، سمير مخبط غاليات كوستر. يلا يلا دباج. حي الله عم صديق، حي الله زراري والزراري، حي الله كل الحضور. احلى تحيه العيون نقيب عامر، حي الله للحلوه، حنا هلو على هلو. حي الله كل الحضور بدون استثناء. حي الله سمير. سمرة حبيبتي سمرة، كلامك يا جو حمرة، سمرة يا ولو سمرة، كلامك يا جو حمرة، راحت مني وطلعت وين يا ولو هاي الحمرة. هاي السمرة شكلنا شكتين شكتين، هاي السمرة يلا ابو يلا. ايه يلا الشمل يلا بيدك يا ابو جنة بيدك. سمعنا الكورد الكورد. ظالمي لي ظالمي اسمري لي ظالمي، يلا ابو يلا. ظالمي لي ظالمي اسمري لي ظالمي، ابو يلا. كل خدك ورد الجنة، يمي تصبر واستنى. خدك ورد الجنة، يمي تصبر واستنى. يلا حيل حيل يا ابو صالح يا الغالي، تسوانا وتسواها. ابو صالح نقيب عامر احلى مدير جنسية الزاب، كل الحضور. ابو الوفاء ابو الوفاء ابو الوقفات. يلا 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 مو رقم والعدها اثنين، وتراسل على هالخطين. يلا ابو يلا مو رقم والعدها اثنين، وتراسل على هالخطين. التكي كل الحضور على الهادي. الشيخ سطام، الشيخ سطام التكي، العمر السبعاوي، بس السبعاويين، بس السبعاويين، طلب خاص العيون السبعاويين، ليال الخير صار. يلا يلا شفتوا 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 واقف على هالباب، على قلبي يسوى الساب. يلا دباش يلا قول قول. يوم ما اشوفك يا حنين تصيب قلبي عالطاب. احلى تحيه احمد العيدان، العريس عبود وكل الحضور. يلا اسمع شو يقول لك، اسمع على هادي على هادي. محمد الدكي، العيون سطام يعني الاسد، ليال الخير صار. ايدك ابو جنة يلا.
يا سميري حي الله يا ابو استبرق حي الله الزاب واهل الزاب يا للخير يا للخير راح عند بالعودي ونادي يا للخير عودي يا للخير راح عندي بالعودي انادي يا للخير عودي يا للخير راح عندي بالعودي انادي يا للخير عودي او نوية السبعة وبصوت عودي او نوية السبعة وبصوت عودي لها الخل الفارق وعافن وراح لها الخل الفارق وعافن وراح يلا ابو يلا اسمع العافني طب مرض اسمع يا ابو استبرق العافني طب مرض يا سمير ما موت من بعده ترى واعتبره ميت من قبر واندفن من مقبره ليال الخير راحن والحيسن عاد يا يما اللي نحبهم صاروا بعاد ليال الخير راحن والحيسن عاد يا يما اللي نحبهم صاروا بعاد الا وين اللي فانا واصبح وعاد الا وين اللي فانا واصبح وعاد حطوا بدلي سيوف ورماح حطوا بدلي سيوف ابو استبرق على هادي مجن على هادي مساهر الحمادي وشهاب الحمادي تحية لأهل الزاب ومن الزاب مردود العيون كل الحضور بدون استثناء حي الله الزاب واهل الزاب يا هل هاي يا هل هاي احلى تحية على هادي سمير السبعاوي اخوي الزود يا هل هاي يا هل هاي يا ابو المعازيم يشوف الدب شرح من والدكم كل مجال يلا افتحوا لنا الساحات يا هل هش قد ظلمتوها يا هل هاي انطيتوها العفين والعفن ذلها تعاني من جرح وتشكل الناس احلى تحية العيادة ابو شهودة عياد السيد احلى العيون كل الحضور تعاني اسمع يا حب اسمع تعاني من جرح وتشكل الناس والناس التواسيها تذلها احلى تحية احلى عيون اخي صالح ولازم نهيب العاير تسألني احبك ما احبك وانت سيد الكل كلك على بعضك عاجبني وانت الكل بالكل تسألني احبك ما احبك وانت سيد الكل كلك على بعضك عاجبني وانت الكل بالكل احلى تحية اخي صالح ولازم نهيب حي الله يا اخو والله عسام الهيقي العاير ولا قطعتوا نواف سمير حي الله كل الحضور الزاب واهل الزاب احلى سمير لما انا بحبك لا ماني ما ادري شي جوان لما انا بحبك لا ماني ما ادري شي جوان ما يدروني والله احبك وبك مجنون لما انا بحبك لا ماني ما ادري شي جوان والله يدروني احبك بهواك مجنون تسألني احبك ما احبك وانت سيد الكل كلك على بعضك عاجبني وانت الكل بالكل يلا ابو يلا عافية هي سابي هلا بيهم يلا سمير يلا ابو يلا ايه يلا بحية هلا بيهم صور لي يا ابو حياه وانشرها على المباشر يا ابوي دق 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 اول صور لي يا ابو حياه وانشرها على المباشر دق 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 هي فديتك يا ابو جنه بالعزف والله شاطر يلا ابوي يلا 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 الوضع مو عاجبني
بدي وحدة ترقمني. يلا بدنا يلا حيل حيل. يلا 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 الوضع مو عاجبني، بدي وحدة ترقمني. دق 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 والوان وياها نعيش الدور، لا احبها ولا تحبني. والوضع بده عمان ابو جنة وسوران. يا ولي تطب الوحدة صاحي طلع على الاخرى سكران. يلا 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 اعزفني يا ابو الله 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 الله. اعزفني يا ابو الجنة، اعزف لي على هالهادي. اسمع الخلق يدار العيون تحت النايف. يلا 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 شب النار وشب النار. هيا الله عمي قيدار، هيا قيدار يلا دوح. ايواني فديت اهل زاب الكبار ومع صغار. يلا ابو يلا احلى هالكركوك. يلا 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 لنعن ابو اساسك، ما ضل حدا وما باسك. يا ولي والون على ابو اساسك، ما ضل حدا وما باسك. يا ولي ترى العالم ما ترحم، ضل عقول براسك. يلا ابو يلا اول شفتوه يمشوا حيدوه بيض الحمام من هيدوه. يلا ابو يلا اول وين خلاني لا صيدوه، هذا ابن جبوريه. يلا ابو يلا وليا حياك يا سمير وانت ذيب الجزيره. سمير وخطار سميره. يلا الله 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 يا السبعاوي يا الغالي تسوى كل العشيرة. يلا ابو يلا ادعس ابو جنة ادعس بعد بعد. عز مرد النعمة عز مرد النعمة. يلا ابو يلا اعدم اعدم اعدم. يلا سمعنا اعدامك اعدامك ابو جنة. اعدم اعدم اعدم. يلا اعزف لي وليا ابو الجنة على اعدام الليل عرس السبعة وما حد ينام. يلا ابو يلا يلا مع ابن المريم اريد دز السلام، اريد الزول الغالي يسوى العربان. يلا ابو يلا انا العالي بس الله عالي فوقي، كل اللي واقف وسوق وماشي سوقي. يلا ابو يلا رجلك يا ولد. والوالي ربيتك يا ولو يا الحوقي، جاي الليله وتندق بابو دهان ابو دهان. يلا ابو يلا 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 كل الهلا بالغالي عد باب البيت. صباح الخير يقول لي وهل رديت. رجلك يا ولد رجلك ابو دهان. يلا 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 كل الهلا بالغالي عد باب البيت. صباح الخير يقول لي وهل رديت. رجلك يا الرؤوس يلا. جيت وسألت الولد قبل انعديت، الموت الاسود يشلع قلب الصبيان. ايه يلا ابوي يلا عامر العاير العاير العقيل صالح لازم نهيب. يلا ايه دق دق دق. ايه كلام رصاص وبارود علي يتعدى الحدود. يلا ابوي يلا الكلام رصاص وبارود علي يتعدى الحدود. يلا ابوي يلا حيل حيل. الله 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 ومازال ابو جنة هين
يظل ظهري مسنود على الهادي الهيقي بس الهيقي الرملي ما اشوفكم طرف خاص صار ايه يلا ابوي يلا عالزمارة النعم عالزمارة يلا هيلا مستمرة رفاق الوز وبشهودة كل الحضور اللي حيهم يلا اخوي عصابة راسي شايل للحين عني يلا ابوي يلا اخوي عصابة راسي شايل الهم عني دق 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 يا ولعي عزال ابو حيا ما حد يقدر يطعني يا ولعي بديت اشد التقويم شدوا على سنيناتو يلا ابو يلا بديت اشد التقويم يا ابو جنة وسنيناتو يلا دق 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 هذا سمير الغالي واقع بين اثنيناتو بيناتن دق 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 طارح زفه وغاليتي هلا كسر الموبايل يا ابو يلا الواني في بيت ابو جنة تراني ماني عايل يا ابو يلا اعزفني ولي ابو جنة اعزفني عالزمارة وانا حبيت ابو حيا هو منور هالحارة يا ابو يلا على الهادي مجنة على الهادي اسمع يا ما تسمع فيصل الاديب العيون غاليته وهي تسمع وهي موجودة يعني فيصل الاديب اسمع على الهادي مجنة على الهادي طلب خاص بيدك يا ابو جنة طز بعشرتهم العيون فيصل العيون غاليته يلا حيل اسمع يا فيصل العيون قيد درج فيصل من حيش الحضور الراحة يلا انا اللي بعدهم انا ذهب ما حوال اللي بعدهم طز بعشرتهم الماهم وقدك فيصل طز بعشرتهم على هذه نشف حيل احلى تحية العيون ملازم لهيب احلى ملازم لهيب بس عقيد صالح العاير احلى عيون حنوش نهاد لهيب كل الحضور بس حسام بس ابو النوزه الله وسويتك اني لا تنكر خير وتنساني سويتك اني صعب تنساني انا انساك وانسى الدنيا وصعب تنساني يا خايف يلا بدنا يلا وسامحتك من كل قلبي يا محبوبي سامحتك وبيدو انا بعيني يا سمير ولي محتاج سامحتك من كل قلبي يا محبوبي سامحتك محتاج هاي الخاين بيدو والله لي محتاج تنسان وتنسى الماضي وتقول بخيانك راضي تنسان وتنسى الماضي وتقول له بغدرك راضي محتاج مع غيري هاي الخاين بي محتاج سامحتك يا ابو جنة على هالله سامحتك على الهادي اهلا شايب صغير ضياء الحمد يعني الحلا يلا عبر الماي حركه على
لما شاموا وتوقاه. يلا ابوي يلا. ايه نشف حيل. اسمع ابو جنة يقول على هذه، يقول اريدها تسمع. محمد الفرحان يقول احلى تحية غاليته وهي تسمع. محمد الفرحان، محمد الفرحان الهذالية، الهذالية وهي تسمع. الهذالية محمد الفرحان الكل تسمع، الكل ايش. احلى تحية محمد الفرحان يقول ما خاف. الهذالية الكل ايش. محمد اسكت اسكت الكل ايش. هي وجنة هي الهذالية واقطع وهي تسمع وهي تسمع. اسمع نشف يا ابو جنة نشف. مرن عبر الماي عالرقاه على ام الشام ودقاه. اسمع اسمع محمد شو يقول. اسمع محمد الفرحان. يا محمد يا ابن الفرحان الحلوات يتنقاه. ايه يا ابوي يلا بس على عناد عيسى. يلا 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 عبر الماي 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 عالرقاه على ام الشام ودقاه. ايوه محمد يلا ابوي يلا. محمد يا ابن النميصة من الحلوة تتنقاه. ابو دهان هي وجنة ايه حيل. ايه هذا ايه. اسمع بيد القصم. ايه هي وجنة هي. اسمع اياد النجيب بس اياد النجيب هي وجنة هي. ايه ايه ايه. اسمع يا علاء مريم يلا. والعقل النسوان صغير صغير بخوف الريشة. يلا ابو يلا. والعقل النسوان صغير صغير بخوف الريشة. يلا ابو يلا. اللي يحبكم يا لحنيت والله تسواها العيشة. اسمع معنى الملك. عقل النسوان صغير والله كل شي صدقنه. يا ابوي ايه اشارة من الشملاوي ثم الهاتف يعطنه على هذه. يلا اسمع العمام، العمام سمير السبعاوي، زهير السبعاوي، عبد الله السبعاوي، محمد الفرحان. ماكو اي غالية اقطع نفسك. ايه يلا ابوي يلا. هان الرمزي ماكو اي غالية. يلا ايه اسمع قصاه. اسمع سامر الصاحب، اكرم الدخيل، لا الحمص. يلا بجنة هي هي هي. ايه اسمع محمد الفرحان يقول. اسمع شو يقول لك. اخبط حيل اخبط اخبط. يا ولي اسمع سمير وش يقول. بديتك يا السبعاوي. يلا ابوي يلا دق دق دق. اسمع سمير الغالي. اسمع يا ابو هكشه. يلا ابو هكشه. اسمع على هادي على هادي هادي ماكو. ابو هكشه وخطاره. يلا كل الحضور. يلا سمير. اسمع سمير الغالي شي يقول لك يا السبعاوي. يلا ابوي يلا دو دو. على هادي نرجع على هادي النوم. سمير السبعاوي خارج. من يشوف غاليته من يحط ايده بيدها يشوف العالم براقي. انا مقتنع اقنع الجريح. سمير السبعاوي بس سمير السبعاوي. عمر السالم يقول جميع أمة محمد. الزمارة يا ابو جنة على الزمارة. هي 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 هي. يلا اسمع اسمع السالم. السالم يقولون صار بعيني احلى كل أمة محمد كل أمة محمد. هيا يلا بطار سمير احلى عيون. يلا ابوي يلا
يلا يلا يلا يلا يلا يلا كلام رصاص وبارود علي تعدى الحدود يلا ابو يلا بديتك واليا حبي وشلون محمره الخدود على الهادي اسمع احمد الياسين محمد الياسين بغيابه احلى عيون سمير يسمع شو يقول احلى سمير وحدي بعد روحي يا حبي بعد ابويا وجدي يلا ابو يلا ايه ما زال ابو جنة موجود انا قبل التحدي يلا ابو يلا الحدي يلا يلا صوبك يا حلوة صوبك عشقان مضيع دروبك يلا الحدي يلا يلا ابو يلا ابو يلا اول قابلني على عيد الحب يلا حضري دبدوبك ايه اسمع الشيخة تراسني على هالخاص اركب عود المصاص اسمع الشيخة احلى الشيخة توته ام حمودي ايضا رجل مهم السبعاوية تراسني على هالخاص اركب عود المصاص يلا ابو يلا سمير لمن يشوفش يقوم يضرب انصاص سمير من الحديد العيون كل الحضور العيون السبعاوية الخير يلا ابو يلا ابو جنة على الهادي احمد الحمداني عمر السالم يقول الشيخ ابن الشيوخ حي الله كل الحضور بدون استثناء حي الله احمد الحمداني يلا بيدك يلا ابو يلا اسمع نشف ابو جنة نشف على الهادي الرجل المهم الرجل المهم اسمع يا محمد الفرحان الهذالي للشمل بدا التحدي الهذالي للشمل هو طلب خاص للرجل المهم بيش يفيد الندم صار يلا بيدك يا ابو جنة احلى تحيه العيون حسن رمضان اي والله مهدي يفيد الندم الهادي العيون احلى عيون حمود الباشا الخضر اسمع يقول العشاء كل الجمهور عندي والنعم كفو ينطح كفو الزاب واهل الزاب مردوده من الزاب العيون كل الحضور يعني الزاب ما حسبتك نذل تقطع حبل الوصل ما حسبتك نذل تقطع حبل الوصل لما ادري ونعمت عين مخلين بنص عقل شكرا هذه جزاتي ردك على نياتي غلطه سلمتك قلبي وخسرت كل حياتي على مين يعني حسن يقول حمود الخضر يعني بس حمود الخضر ولا قطعته يلا ابوي يلا السبعاوين كل الحضور الله حيهم وين شفتوا يلا يلا ماشي بيد الندم والماتن الالم ماشي بيد الندم والماتن الالم ضيعتني وكبرت حبك كذب ووهم حبيتك والعمى مشيت ودربك ظلمه ضيعتني يا سمير الله لا يرضيك احلى تحيه يعني مختار السعاد احسان السعاد احلى عيونك احسان السعاد يعني الزعامه يعني يوسف جاسم يعني نشأة الرسول يعني كل الحضور رزق ابو الدبلكسن يعني ابو الدبلكسن يلا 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 ونبيع بيتي وارحل ونعل ابوها الديره يلا ابو يلا على العادي العيون قيدار الوسمي يعني الزعيم قيدار ونبيع بيتي وارحل ونعل ابوها الديره اسمع مش يعني الزعامه حي الله عمي غيدار تسوى كل العشيره يعني سجاد اوسف جاسم ترى الفقر مو عيب ومو خطيه بس عيب الشب اللي يحكي ورا بنيه الشيخ صالح حسن السبيل نسقين الكبير
نايم على السرير حيلا كل الخطار. ترى الفقر مو عيب ومو خطيه، سعيد الشب اللي يحكي عالم نيه. نشف حيل اسمع الكلش يقول الكلش. ترى محمد ويحب الهداليه، على قلبه يا عالم تسوى النسوان. يا ابوي يلا احلى نشف يا ابو جنة نشف، هذا قلبه مهمود يا ابو الجري نطوح. الكلش دحق يا ولد دحق. عيسى الحادي على عنادك خذه. ترى الفقر مو عيب ومو خطيه، سعيد الشب اللي يحكي براس بنيه. يلا ابوي يلا اسمع السبعاوين اسمع. صالح الفقر تعيش ومردوده مني لك. هذا محمد ويحب الهداليه، على قلبه يا عالم تسوى النسوان. يلا ابوي يلا شهوان الدقي في بيت عيونك. الشله احنا شله وكل واحد يعجبنا، الف مضرب بالساحه وما يضربنا. الله حيهم الشله عبود العدنان. يلا وقلدنا ودوم الناس تقلدنا، احنا اللي اسسنا الزور واحلى الالحان. حريدي العين كل الحضور سليم الجاسم. واحنا شله وما حد كافو يسكتنا، كل العالم نسولف على هيبتنا. على هذه الشله ملوك الياسين العبود ابو الصدام. ادعس يا ابو جنة ادعس ابو الصدام ادعس يلا حيل يلا محمد سالم برا. اسمع يا ولي يا ابو جنة يا الغالي، واني فديت عيونك. يلا ابو يلا واني حبيت الغالي، خايف لي يحسدونك. يلا ابو يلا ولي الساكنين بهرده، شمس عليكم غابت. يلا ابو يلا اسمع. ولي الساكنين نزاب، شمس عليكم غابت. يلا ابو يلا اسمع الهادي. يلا هلا نرجع عليكم، كان النفس ما طابت. على الهادي مجنة على الهادي. اسمع اهل عيون الشيخ مصدام، بسم صدام ابو احمد. هي مجنة هي بس ابو احمد البغزاوي. لا عود يا مجنة عود. يلا ابو يلا احلى تحية احلى ابو عمر البغزاوي. بس الهيقي هي ابو حسام الهيقي. بس مراقب احلى فراس الهيقي احلى سمير السبعاوي. يلا ابو يسمع يلا لا تضرب كسرت الخزرانه. يلا ابو يلا سمير السبعاوي زهير. لا تضرب كسرت الخزرانه. احلى شاب ابو جنة الغالي ابو سوران تعيش مردوده من يطلعين كل الحضور. حيلا ولد الهيقي. لا تضرب كسرت الخزرانه. يلا ابو يلا من ضربتك يا سامر يا ولواني وجعانه. على الهادي الزهر السبعاوي سمير السبعاوي كل السبعاويين. الغالي عبود مبروك عرسك ومبارك يا عبود، ليلة تكمل دينك. يلا ابو يلا بس خالتي ولا الف مبارك يا عبود، ليلة تكمل دينك. يلا ابو يلا خير سامر اول كل السبعاوي هنا بالحفلة ومهنينك. على الهادي ابو جنة اسمع شو يقول حدي. الشيخ فويته ام حمودي ابو حكمه الشفاء العاجل. سمير يقول ابو جنة شيل ايدك على هذه السبعاويه، والما عنده مثل السبعاويه عمره خساره. حي الله السبعاويه الحد العيون السبعاويه
السبعاوية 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 من الحداع غيرنا الدنيا ولا انقطعتوا. السبعاويين السبعاويين اهلنا احلى عيون بيت العتيق. السبعاويين وبيدك يا ابو جنة بيدك. صار يقول لك يا ابو جنة عالزمارة خل فراشك والطارف ومن امك ماني خايف. يلا عالزمارة عالزمارة. يلا عرسنا الغالي الحضور بس الحضور الشلة احلى عيون ابو عليان ايهاب العيسى ايه ملوك واحد بس حمد بس حمد محمود العدنان كل الحضور. حي الله العريس وكل الف الف مبروك. يلا ابو جنة هي ايه يلا احلى حمد الغالي. يلا ابوي يلا نحط فراشك بالطارف من عمك ماني خايف. يلا ابوي يلا حيل حيل غطينا بوس خدودك منزلك عالشفايف. يلا ابوي يلا حيل حط فراشك بالطارف طف طول اليونه يا ولي الهادي عبود القاسي. هسع تجينا عمك يا ولي هالملعونه. يلا ابو يلا حيل حيل قنبوش قلبي. السبعاويه هو طلب خاص احلى يا السيد كل الحضور. احلى تحيه السبعاويين صفوان السبعاوي كل الحضور. يا رب يرجع لهم بالسلامه. يلا مجنة هي روح روح احلى شيدك. اسمع من قيدار الوسمي قحطان النايف احلى الحزام بس الحزام بس الحزام. يلا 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 بديت اللابس اخضر ابو الخسران مضمر. يلا ابو يلا حيل حيل بديت اللابس اخضر ابو الخسران مضمر. يلا عليه يلا حيل حيل الله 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 لمني جابوا جنة يحضر الموت الاحمر. صلاح صار ماكم سامحة. يلا ابوي يلا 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 من يحضر ابو جنة يحضر الموت الاحمر. دق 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 يلا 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 يا صلاح الشملاوي حبك بالقلب جاوي. دق دق ولو يغني لك ابن الوقت عزف هذا البغزاوي. نشف اسمع يلا محمد الفرحان الف شد العشان تجي وتحوش الاثنين تحوشها. اسمع يلا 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 عزف لي ولي ابو جنة غطينا ننحر على البيت. يلا ابو يلا ايه حل دق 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 يوم مشحلات الحفلة هم سهم خاكو بيت. يلا ابو يلا على هادي على هادي على هادي هد وانا هد هد وانا هد هد وانا هد يعني زعامة الزعامة الزعامة شلع قلع يعني اخوة الكرم عود الكرم زياد السيد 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 زياد السيد كل الحضور. يلا مجنة يلا طلب خاص عيون زاد الفرد شلون انام الليل صار وين عليك الحضور الفطار اهل الزيره اهل عواد كل الحضور. يلا ابوي يلا حي عم الصديق. شلون انام الليل وشلون اناموا وشلون اناموا وشلون اناموا ويا عزاد الفردم جاني سلامه جاني سلامه جاني سلامه. يلا ابو يلا احلى عيون وليد العاير بغيابه. يلا ابو خالد يلا ابو يلا ارد اسال العشاق والدرسه والطيب والدرسه
ذكي بس ابن ذكي بس احلى الذكي احلى عبيده الذكي بس عبيده الغالي كل الحضور بدون استثناء حي الله عبيده وطلب خاص يلا حي الله عبيده الغالي كل الحضور يلا بزني يلا يلا ادعى سيري لا حول الله ادعى سيول احلى تحيه العيون على الهادي وجنة على الهادي العيون عبيده طلب خاص العيون عبيده ما هو بديه القلب حبك احلى عيون عبيده امان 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 عبيده ما هو بديه القلب حبك ما هو بديه القلب حبك هذا عبيده يموت بربك هذا عبيده يموت بربك ما هو بديه القلب حبك هذا عبيده يموت بربك يلا عبيده يلا اسمع طير ساجني ايدك مفتاحي طير ساجني ايدك مفتاحي ما بعد عنه عبيده ذباحي ما بعد عنه بالسيف ذباحي اتعنى البيت الغالي واتستر بالليالي اتعنى البيت الغالي واتستر بالليالي بس القمر بالعالي يشهد على كلامي حرامي حرامي سمير صاير حرامي صار معشوفه يلا بجني يلا ايه عمي وليد العاير كل الحضور صار يلا معزوفه يا ابو جنه كل الحضور بدون استثناء حي الله سمير وخطار سمير الزاب واهل الزاب المجوزين